Alors, l'écart absolu moyen, c'est quoi? C'est tout simplement la mesure de l'écart des données. Ici, vous avez les données x1, x2, x3, etc. Et on a la moyenne. X bar, on peut calculer la moyenne. C'est bon? Et par la suite, on va calculer l'écart. Ça, c'est l'écart de chaque donnée par rapport à la moyenne. Pour voir, mais on n'aura pas un seul écart, on aura plusieurs écarts. On aura l'écart de x1 par rapport à x bar, x2. Et puis, qu'est-ce qu'on va faire? On va calculer l'écart moyen. Parce qu'on aura plusieurs écarts. Donc, on va calculer la moyenne des écarts. La moyenne des écarts. C'est bon? Donc, l'écart, par exemple, le premier écart, c'est quoi? C'est x1 moins x bar. Le deuxième écart, c'est quoi? C'est x2 moins x bar. x3 moins x bar. x4 moins x bar. x5 moins x bar. Et puis x6 moins x bar. Donc, on n'a pas un seul écart. Donc, on a les données بشحال كيتبعدوا علاش؟ بشحال كيبعدوا على la moyenne. قبل سابقا شفناش كنا ناخذوا دو فالور، شفنا اما الماكس والمين ونشوفوا شحال كيبعد الماكس على المين. ولكن قلنا ودي هاد الماكس والمين بارفوا كيكونوا دي فالور ابيرونت، كيكونوا اصلا الا ما كانوش هما وسط لي دوني غيكون عندنا مشكل، قد يكون سي اكسيبسيونيل. قلنا بلاتي نحسبوا هاد المال ليكار بشي انترفال ونجبدوا دي دوني كي سون خدمنا هذوك لي كوارتيل كي 1 و كي و كي 3 شفنا ليكار ما بين كي 1 و كي 3. دابا كاينه فكره اخرى هي نحسبوا ليكار بارابور لا موين، نحسبوا لا موين اكس بار، لا موين كتكون في الوسط، ونشوفوا شحال لي دوني بعاد على لا موين. نشوفوا لي دوني شحال. دونك هنا عندنا مثلا 6 ديال لي دوني x1 x2 x3 x4 x5 6، وغنشوفوا كل دوني شحال بعيده على موين x1 moins x bar x2 moins x bar x3. دونك ما عندناش ان سول ايكار، عندنا بليزيور ايكار. دونك ولينا حنا بغينا واحد ليكار، دونك خاصنا نحسبوا واش لا موين ديال لي زيكار. سي بون سي سامبل. كيفاش غنحسبوا لا موين دي زيكار؟ دونك غنديروا المجموع ديال هذا، ما يكونش عندنا لا موين شنو هي؟ عندنا واحد بروميي ايكار 2 3 4 5 6. دونك المجموع ديال هادو يعني لا سام دي زيكار هو المجموع ديال x1 موان باردون ديال x، المجموع ديالهم هو xi xi موان x بار ديال لا سام xi موان x بار المجموع. اون فا ديفيزي باغ اش، ولا موين شنو هي ديال هاد لي زيكار؟ لا موين هي غنقسموا على لو نومبر، شحال ديال لي زيكار ديال على 6، غنقسموا على 6 على 6 ولا غنقسموا على ان على غران ان. سي بون. انا غنحسبوا لو موين دي زيكار. سي بون. غا هو المهم هادي هي لا فورمول نورمالمون. غا هو هاد المشكل اللي كاين في هاد لا فورمول شنو هو نورمالمون. الا خدتي اي اكزامبل ياك وحسبتي لا موين ودرتي المجموع ديال لا سوم دو اكس اي موان اكس بار ديفيزي بار ان، غتلقى هاد لا فالور كتساوي صفر. هاد الفوقاني غتلقاه كيساوي صفر، قسمتي على ان غتعطينا زيرو. سي بون. La moyenne des écarts par rapport à la moyenne des écarts par rapport à la moyenne est égale à 0. Est égale à 0. C'est bon. غتعطينا 0. غنشوفوها في بغيتي نقدروا on peut démontrer ça mathématiquement. ونقدروا نديروا نشوفوها في لي زيكزامبل، ناخذوا شي اكزامبل سامبل ونحسبوها غنلقاو كتساوي صفر. مثلا ناخذوا ان اكزامبل نشوف. مثلا ناخذوا لي نوت ديال لي زيليف، مثلا x1 x2 x3 حنا غناخذوهم دي نوت. مثلا on va supposer بان x1 كتساوي مثلا نقولوا مثلا حنا x1 هي شحال؟ واحد جاب جوج. سي بون. ناخذوا 6 ديال لي دوني بترتيب x1 x2. مثلا جوج، واحد جاب 5، واحد جاب 13، واحد جاب 17، واحد جاب 8، واحد جاب 10. شحال عندنا هنا؟ x1 x2 x3 x4 5 6 ياك 6 ديال لي دوني. داكشي بغي. دونك اول حاجه نطلب منا شنو هي؟ نحسبوا لا موين.
دونك حسبوا لي لا موين شحال كيفاش غنحسبوا لا موين واش من طريقه نطبقوا هنا لا somme de xi divisé par h divisé par n la moyenne arithmétique simple ياك ايوا لا moyenne arithmétique هي جوج زائد اكسيتيرا المجموع ديال هذوك حتى ل 10 مقسومه على شحال على 6 شحال تعطي جوج زائد 5 7 زائد 13 20 زائد 17 هي 37 زائد 8 هي 45 55 55 مقسوم على 6 سدان 9,16 سي بون طيب غتعطينا 9.16 اجي دابا نحسبوا x1 موان x بار شنو هي x1 موان x بار x1 موان x بار هي جوج ناقص اش 9.16 شحال غتعطيك تعطيك ناقص 7.16 اجي نحسبوا دابا x2 موان x بار هي 5 ناقص 9.16 شحال تعطيك x3 موان هي 13 ناقص 9.16 هي شحال؟ هي شحال؟ 4 3 شي حاجة بلا فيرغول 3,84 بلس 3 زيد x4 17 ناقص 9.16 هي شحال؟ شحال؟ 7.84 هنا 8 ناقص 9.16 موان 1,16 et x6 10 ناقص 9.16 سي بون ديروا المجموع ديال هادو ديروا المجموع ديالهم le total bien sûr كاين اللي فيهم ناقص كاين اللي فيهم زائد هذيك غير لا فيرغول لارونديسمون مي نورمالمون خاصها تخرج زيرو راه حيت عندنا بروبليم ديال لا فيرغول كون خدنا لا فيرغول كامله غتعطيك زيرو سي بون وهذه اصلا ما بينها كنقدو كاع حنا نبرهنوا عليها رياضيا لا بغينا نديرو ديمونستراسيون ماتيماتيك هي في ليكزامبل بات لي كوم زيرو غتقول لي لا استاذ خرجت لنا زيرو زيرو اجي كاع نديمونطريوها هنا on peut faire la démonstration شنو هي لا somme de xi moins x bar على n شحال كتساوي كتساوي 1 على n غندير النشر غنشر بواحد على n وبلا السوم لا السوم كتعرفوا بان لا somme de a الفرية لا somme de a plus b شنو هي لا somme de a plus la somme de b يعني هاد لوبيراتور سوم ممكن نشرها سي بون في المات كاين هاد القاعده هادي غنطبق هاد القاعده انا عندي 1 sur n هادي غنشرها حتى هي مع لا somme غندير هي 1 sur n la somme de xi moins 1 sur n la somme de x bar الكتابه هي هاد الكتابه شحال كتساوي هادي 1 sur n la somme de xi هادي هي x bar لا موين هادي لا فورمول ديالاش ديال لا موين اريثميتيك سامبل ها هي اكس بار ياك وهادي شحال كتساوي ان سور ان شنو هي لا somme de x bar la somme de x bar هي x bar plus x bar plus x bar n fois هادي شناهي هادي x bar moins 1 sur n وهادي واحد العدد كنعاودو n فوا a plus a plus a plus a n فوا فهي ديال شحال كيساوي هي n فوا x bar فوا ها غتمشي n مع n اش غيبقى لنا
x bar moins x bar est égal 0. C'est bon. Donc هنا حيت كاينين دي فالور كيجيو اكثر من لا موين وكاين دي فالور تيكون قل من لا موين. كتكون عندنا ملي كنديروا المجموع كتكون عندنا لا كومبونساسيون كيولي عندنا هاد القيمه كتساوي زيرو. ماشي هادشي اللي بغينا حنا بغينا نحسبوا لي حنا الفكره اللي عندنا هو نشوفوا ليكار موين. المشكله هو ان ملي كنديروا ليكار موين بهاد الطريقه تيعطينا ديما غيعطيك ديما زيرو ديما غيكون زيرو. دونك شنو هي الفكره؟ الفكره هي باش خصنا نحيدوا هاد لي فالور نيجاتيف. كيفاش غنحيدوه؟ غنديروا القيمه المطلقه، يعني غنجيو لهاد لا فورمول ما غنخليوهاش بحال هكا. هنا اش غنديروا فيه؟ غنديروا فيه القيمه المطلقه. هذا هو المعنى ديال ليكار موين. فهمتوا ليكار موين وفهمتوا دابا شنو هي ديك ابسولو، لان ابسولو كنخدموا باش بالقيمه المطلقه. دونك حنا درنا القيمه المطلقه لا عندنا ليكار ابسولو. دابا الا درنا القيمه المطلقه ما غيعطيناش زيرو، لان هاد لي فالور اللي خرجوا لنا ناقص غيوليو فيهم اش؟ غيوليو كلهم بوزيتيف. غنرجعوا دابا ليكزامبل غنعاودوا الحساب، غنشوفوا شحال غتعطينا. عاودوا دابا الحساب لي فالور كلهم بوزيتيف. ça va donner combien؟ ليكار موين مالو؟ لا ما فهمتيش، ما فهمتش السؤال ديالك. كيفاش خصنا نبينو تساوي مثلا ليكار موين توجور كيساوي صفر بهاد الطريقه الاولى اللي الا ما درتيش القيمه المطلقه ديما غيساوي صفر. حنا شنو ما بغيناش، ماشي هذا الهدف ديالنا، حنا ما بغيناش يساوي صفر. شحال درنا القيمه المطلقه فهمتي؟ حنا في الاول بغينا نشوفوا شحال دي دوني كيتباعوا، ولكن ملي كتحسب انت لا موين وتدير ليكار ديال لي دوني بارابور لا موين ما تيكونش عندك واحد ليكار، تيكون عندك بزاف. شنو هي الفكره عندنا حنا؟ ناخذوا واحد ليكار نحسبوا لا موين ديال هاد لي، ملي كنديروا لا موين ديال هاد لي زيكار غيعطيك ديما صفر. علاش؟ حيت كاين دي فالور اللي غيكونوا قل من لا موين ودي فالور اللي كبر من لا موين. دونك كاين اللي كيكون فيهم موان، كاين اللي كيكون فيهم بليس، ملي كتجمع كيعطيك زيرو كتكون لا كومب. دونك داكشي علاش غنديروا القيمه المطلقه باش نحيدوا هذا المشكل. شحال عطاك؟ شحال التوتال؟ غا التوتال باقي ما قسمتوش على ان ياك. دونك التوتال غيعطينا 25 عاد غنقسموا على ان بالنسبه لنا اللي هي شحال 6. شحال غيعطي؟ دونك هنا لي دوني ils s'écartent en moyenne les données ils s'écartent en moyenne de 4,16. c'est bon. يعني قد مثلا دو كلاس بجوج، عندي مثلا دو كلاس كلهم عندهم نفس المعدل. لا كلاس جايب واحد لا كلاس فيها 12 وواحد لا كلاس حسبت لهم المعدل تا هما ديالهم في الملاحظ في واحد لو كونترول تا هو 12. دونك الا شفت لا موين غنقد نقول هاد لي دو كلاس عندهم نفس لو نيفو. وني بلاتي اجي نحسبوا دابا لي كار ابسولي موين. حسبنا مثلا لي كار ابسولي موين في واحد لا كلاس لقينا عند فيها 4.16. دونك هنا غادي دوني شويه جروبي قراب لهاديك 12. وواحد لا كلاس حسبت ليها لي كار ابسولي موين لقيت فيه مثلا 7. يعني هنا لي دونياج يعني ديسبيرسي، يعني هنا لو نيفو انا كنعرف بان لو نيفو ديال لي زيليف واخا المعدل 12 ولكن بعاد بزاف على 12. يقد واحد القسم مثلا جايب 12 ولكن كلهم قراب ل 12، يعني هادو متقارب لو نيفو ديالهم سي بون. وواحد القسم اخر حتى ما جايب 12 ولكن متباعدين، واحد جايب لك 18 واحد جايب لك 2 واحد جايب لي دوني سون ديسبيرسي. هنا كنقولوا بان لي دوني بعاد شويه على الموين سي بون. دونك هنا لي دوني سون ان بو غروبي قراب، كاين واحد التباعد يعني ديال 4.16. وانا غالبا لي كار ابسولو موين سا سير بور فير دي كومباريزون. بغيت نحكم عليه جو في كومباري مثلا مع une autre situation وغادي نشوف شحال لي كار بارابور على موين. دونك هذه الطريقه. دونك هنا كنشوفوا لي كار بارابور لي كاركتيرستيك دو توندون سونترال. يقد يكون لا موين، يقد نديرو حتى لي كار بارابور على ميديان ولا لي كار ميم بارابور لو مود. غالبا تنديرو لي كار بارابور لا موين. دونك هذه c'est une méthode. C'est bon. Donc si vous voulez donc هذا l'exemple c'est clair. فهمتوا دابا شنو هو لي كار ابسولو موين. واحد الملاحظه دابا هي في لا فورمول لا ديمونستراسيون هي غادي تاعي كوم
المهم هادو اون فوا جو في بوستي لا فيديو في سميتو نعطيكم لو ليان ديالها راه غادي تقدروا ترجعوا تشوفوا هاد لي دوني مسكتة. نتوما البولي كوبلي غادي يكون عندكم غيكونوا فيه دوطخ اكزامبل. نعم مالو ثاني تفا ها كيصوني هي شي واحد اللي ما بغيناش خصني ندير لي اور لين نورمالمون جي اوبليي. C'est bon? Alors, la formule. D'abord, la formule. هنا إلا كانت عندي la moyenne arithmétique simple تنخدم بهاد la formule. وين إلا عندي les pondérations. ما نخدمش بهاد la formule. حنا les pondérations اش كيكون فيهم؟ خاصنا لو كوفيسيون ولا ما عندناش شي كوفيسيون. دونك كاين ثلاثة الحالات. يا إما هاد la formule في الكاد ديال simple la moyenne ملي كتكون la moyenne arithmétique simple. ملي عندنا la moyenne arithmétique simple تنخدم بهاد la formule. إلا عندنا la moyenne arithmétique pondérée تنخدم باش كنزيدها ساهله كنزيد هذيك ان اي كندير لا فالور ابسولي ديال اكس اي موان اكس با لي زيكار هما اللي كنديرهم القيمه المطلقه وتندير ان اي ما تبقاش تضرب برجليك باش تركز بقى كتبقى سميتو كنضربو في ان اي اي بوي قد يكون عندنا لي كلاس. الا عندنا لي كلاس اش غادي يكون ما غتبقاش عندنا اكس اي شي يولي عندنا ان اي غتولي عندنا في بلاصه اكس اي سي سي بون. دونك هنا خصكم بحال الا عندنا لي كلاس اكسيتيرا تنخدموا بهاد لا فورمول. دونك هادو هما لي 3 فورمول اللي ممكن نخدموا بهم باش نحسبوا لا موين اريثميتيك ليكار ابسولو باردون ليكار ابسولو moyen, hein, l'écart absolu moyen. Très bien. C'est bon? Voilà. La variance d'écart type. Alors, كاينه طريقة أخرى. دونك شنا دابا l'écart absolu moyen. كاينه طريقه اخرى. طريقه اخرى هي كاين واحد ليكار اخر غنشوفوا دابا. دونك شنا دابا ليكار غنشوفوا ليكار تيب. ليكار تيب ليكار تيب كيتسمى. الوغ ليكار تيب تقريبا نفس البرانسيب نفس غناخذ مثلا غناخذ نفس هذا ليكزامبل هذا سوف كو كاينه واحد الطريقه اخرى. حنا شنو هذا ليكزامبل شنو هو المشكل فين لقيناه مع لي فالور نيجاتيف ياك. هاد لي فالور نيجاتيف كاينه طريقه باش نحيد لي فالور نيجاتيف. درنا القيمه المطلقه يا اما غندير القيمه المطلقه يا اما ندير اس 2 دي دون. هاد لي زيكار اش غندير لهم نديرهم كلهم نديرهم اس 2 وين اس 2 اش قال الاستاذ راه غادي لي فالور غادي اش هاي كبار غندير لهم اس 2 وغنحيد وندير لهم جذر مربع باش نحيد الاس. سي بون. دونك ملي كندير الاس 2 هاد القضيه لا فورمول كي غتولي. شنو هي لا فورمول دابا باش غادي نخدم؟ عطاوني نتوما دابا لا فورمول غتولي 1 سور ان لا سوم دو اش. حنا ليكار شنو هو اكس اي موان اكس بار. حنا كنا درنا هذا القيمه المطلقه دابا غندير ليه اس 2. سي بون. يعني غيوليو عندي ثلاثه ديال لي فورمول. ولا هاد الحاله لا سوم دو ان اي اكس اي موان اكس بار غير ليكار وليت نديرو اس 2. ولا هاد الحاله كاع الا عندي لي كلاس لا سوم دو ان اي سي اي موان اكس بار اس 2. هادو كيتسماو اش؟ هادو كيتسماو هادي كتسمى لا فاريونس ستاتيستيك. هادي كنسميوها لا فاريونس. لا كنرمزو ليها فار اكس لا فاريونس. انا باغي نجي كالكول لا فار. ولكن الهدف ديالي انا سي با لا فاريونس. الهدف ديالي هو ليكار تيب. ليكار تيب شنو هو؟ ليكار تيب هو الجذر المربع ديال هذا. ملي كندير الجذر مربع ديال لا فاريونس. دونك هنا ليكار تيب كنرمزو ليه مثلا هكا
هو الجذر المربع ديال لا فاريونس. كنشد هاد لا فورمول كندير لها الجذر المربع تعطيني ليكار تيب تنرمزو ليه بحال هكا ولا ايه غالبا تنرمزو ليه بحال هكا. هذه الطريقه الثانيه يعني اش درت الاس 2 ملي كندير الاس 2 كنحسب لا فاريونس ومن بعد تنحسب ليكار تيب كندير الجذر المربع سي بون. دونك غنشوفوا مثلا هاد ليكزامبل نديرو لابليكاسيون على هاد ليكزامبل غنعاودو لنفس ليكزامبل سوف كو لي دوني اش غنديرو ليهم غنديردوهم او كاري. دونك غادي ندير اكس اي موان اكس باراج او كاري دونك هادي غتولي او كاري هادي حتى هي كلشي هاد لي دوني غنردوهم او كاري. C'est bon, ça donne combien? عطوني لي chiffres. الأولى شحال؟ 51,26 زيد الثانية 5 ناقص 9.16 حتى كيخرج لكم القيمة عاد تديروا سي 2 وي 17,30 0,70 c'est bon. Le total ديال هادو شحال؟ المجموع ديالهم دونك المجموع ديالهم هو لا سام دو اكس اي موان اكس بار او كاري. هذا هو المجموع. Combien 100,79. Là قسمناها على 6 عطينا la variance. La variance il y a la somme de x moins x bar au carré. Le tout divisé par 6 ça donne 16,79. شحال خرج لينا هذيك قبيله ليكار ابسولي موين؟ لا 4 لاحظوا بان تقريبا سي بريسك لو دوبل ديالو بحال ديتي كار ضربتيها دو فوا كيكونوا هما قراب. ولكن دونك هنا لي شيفر سون غونفلي لان درنا اس 2 دونك سي بوركوا باش بحال كنديرو اس 2 باش نحيدوها موان ومن بعد تنديرو اش غاسين. دونك الغاسين غنحسب ليكار تيب سيغما دو اكس. دونك سيغما دو اكس هو غاسين كاري دو لا فاريونس دو اكس var de x. var de x c'est déjà calculé حسبناه هي 16,79 donc ça donne combien درتو غاسين 4 0 شحال الاخر شحال كان خرج لنا 4,0 ما تيكونوا سي با لا ميم فالور ça donne pas la même valeur c'est presque la même chose. donc هنا ثاني ليكار l'interprétation c'est presque la même chose حيت هنا كنشوفوا ليكار moyen par rapport les données. حنا علاش درنا هنا الطريقه اللي اختلفت تما درنا القيمه المطلقه هنا درنا اس 2 حيدنا الاس 2 من بعد درنا الجذر المربع باش نحيدو هذيك موان سي بون. دونك هنا اون موين لي دوني سيكارت دو لا موين اون موين في لا ليكتور كنقولوا اون موين في المتوسط اون موين لي دوني مثلا لي دوني سا ديبون في الكاد ليكزامبل سيبوزون حنا بالنسبه لنا لي نوت il s'écarte par rapport à la moyenne de combien de 4,09 hein? Les notes s'écartent en moyenne par rapport à la moyenne de 4,09. Donc, à dire la lecture, hein, que tu vas gagner. Hein? Les notes, dans cette classe, s'écartent en moyenne, en moyenne par rapport à la moyenne de 4,09. 4,09. Hein?
وعندنا الا كانوا عندنا لي ان اي راه خص ما تنساوش تضربوا في ان اي، ولكن ماشي ان اي هي اس 2، ولا عندنا السي اي راه اكس اي كنعوضوها بالسي اي. دونك هنا على حسب لو كا اللي عندكم. سي بون. Donc la variance qui est de la formule, qui est une autre formule. هذه la formule هكا la formule ديال les écarts. Qui est une autre formule qui dit 1 sur n, la somme de ni, la moyenne des carrés, moins le carré de la moyenne. La moyenne des carrés, c'est dit طريقة كنحسب 1 sur n, la somme de nx i au carré, moins x bar au carré. La moyenne des carrés, moins le carré de la moyenne, c'est presque la même chose. Si on développe هذه نقدروا نبغوا على هذه راه هي هذه. راه هنا في الطابلو مثلا الا درت ان طابلو غنشوف هادشي في طابلو ستاتيستيك. الا بغينا نخدموا بالطابلو بلي دوني مثلا هنا في الطابلو اش غيخصني في الطابلو مثلا هنا غيخصني فوا نحسب اكس بار، ومن بعد ما نحسب اكس بار غندير مثلا غندير اكس اي موان اكس بار ياك، نقد نزيد ثاني اكس اي موان اش اكس بار وكاري ندير هادي اس 2، وعاد نقد نزيد ولا ميم طون ماشي بالضروره ندير ان اي مضروبه الى عندي ان اي اكس اي موان اكس بار وكاري. سي بون. والمجموع اللي غيخرج لي في الطابلو ديال ان اي اكس الا في حالتي اللي عندي ان اي، سينو ما عنديش ان كندير هذا المجموع ديال اكس اي موان اكس بار وكاري وكنقسم على ان تعطيني لا فاريونس، وكندير جوج المربع ديالو تعطيني لي كار تيب. سي بون. ولا الا كنت غنخدم بهاد لا فورمول هنا كيكون ان بو فاسيل. اش كدير؟ كتشد اكس اي هو اللي كدير ليه، غتشد اكس اي اكس اي راه ديجا كيكون عندك في لو طابلو. سي بون. يعني مثلا نقد ديريكتومون هنايا غنزيدها واحد لا كولون. اش غندير فيها؟ غندير فيها اكس اي او كاري، غنشد اكس اي اللي عندي في الطابلو غنديرو اس 2، ومن بعد اش غندير؟ غنشد الا عندي ان اي غنشد ان اي وغنضربها في اكس اي او كاري، كل ان اي غنضربها في اكس اي او كاري. التوتال اللي غيكون عندي هو هذا، هو لا سوم دو ان اي اكس اي او كاري. غنشدو غنقسمو على ان، داكشي اللي خرج ليا غنقصو من لا موين اس 2. غنشد اكس بار او كاري اس 2 غتعطيني لا فاريونس. دونك كاين دو فورمول، كاين هاد لا فورمول وكاين هاد لا فورمول. سي بون. هادي كتسمى لا فورمول ديفلوبي دو لا فاريونس. نقد نخدم بهادي نقد نخدم بهادي. دونك لا فاريونس هي باش تعقل عليها لا فاريونس لو برينسيپ بحال هاد لي فورمول خصك تعرف علاش كنحسبوهم. لا عرفتي علاش كنحسبوهم ما تنساش علاش كنديرو اصلا لا فاريونس. لوبجيكتيف هو نحسب ليكار بارابور لا موين، كنشوفوا لا ديسبيرسيون. ليكار بارابور لا موين شنو هو؟ اكس اي موان اكس بار، اكس اي موان اكس بار. هذا قلنا كيكون فيه المشكل ديال لي فالور نيجاتيف مع لي فالور بوزيتيف، كيكون عندنا لا كومبونساسيون. دونك اش كندير لي اس 2. دونك الاس 2 ديفيزي بار ان ديال لا فاريونس. الا كانت ان اي غتنضرب في ان اي، الا عندي سي اي راه اكس اي كتولي سي اي، والجذر المربع ديال هادو كامل هو ليكار تيب. بقى الضحك تاعي الضحك راه حيت زين هذوك النقاط اللي كتجيب تفلا. سي بون. دونك سي بون. هاد ليكزامبل ديال لا فاريونس اي ليكار تيب. دونك بقينا واحد الانديكاتور ونساليوه، لا ديسبيرسيون. Donc, le dernier indicateur, c'est le coefficient de variation. C'est le dernier indicateur. Le coefficient de variation. Le coefficient de variation. Alors, on va prendre l'exemple maintenant. Donc, on a deux séries statistiques, série statistique 1, série statistique 2. On a maintenant le chiffre, soit le chiffre d'affaires d'une entreprise. C'est bon? Maintenant, exprimé en millions de dirhams, là, en 1000 dirhams.
exprimé en 1000 dirhams. هنا غناخد الوحدة مثلا en dirhams ولا en centimes مثلا. le même chiffre d'affaires. هنا غنعبر عليه بلو درهم وهنا غنعبر عليه بالسنتيم مبيعات. ناخذ دي شيفر صغار باش يكون سهل الحساب. ناخذ مثلا هنا 10 هنا 5 هنا 3 هنا 4 مثلا في لو طون. دونك هنا دارت لونتربريز واحد الشيفر دافير ديال 10 هنا ديال 5 دراهم هنا 3 دراهم 4 دراهم 2 دراهم مثلا بور سامبليفي. دابا اون سنتيم ناخذ لا ميم سيري ستاتيستيك مي سيت فوسي غنحسبها باش بسنتيم. الوغ ان سنتيم شحال غيولي 200 ان درهم شحال كيساوي ها ان درهم فيه 20 سنتيم فيه 100 4 ريال هي اللي فيها 20 سنتيم. دونك هنا دونك كل فالور غادي نضربها فاش كنعرفوا بان الدرهم هو 100 سنتيم. سي بون درهم 100 سنتيم. دونك كل شيء بقى نضربو في 100. دونك هذا غيولي 1000 هذا غيولي 500 هذا غيولي 300 هذا غيولي 400 هذا غيولي 200 تو سامبلومون لو ميم شيفر دافير. دابا غنحسبوا لي كارتيب ديال كل واحد فيهم. غنحسبوا لي كارتيب ديال لا سيري الاولى ولي كارتيب ديال السيري الثانيه. سي بون لي كارتيب ديال الاولى ولي كارتيب ديال الثانيه. الوغ باش نحسبوا لي كارتيب ديال كل وحده فيهم خصنا نحسبوا لا موين. الوغ نحسبوا لا موين هنا شحال ونحسبوا لا موين هنا شحال. شحال اكس بار هنا كان الاول. دونك اكس بار 1 نحسبوا لي اكس بار 1 اكس بار 2 هذه لا سيري الثانيه. الوغ انا غنديرو من 10 حتى لاش حتى لجوج مقسومه على 5 ديال لي دوني. شحال كتعطي 15 18 22 24 24 على 5 شحال 4,8. سي بون. لا ميم شوز دابا نفس الشيء غنحسب 1000 بلس اكسيتيرا حتى ل 200 وغنقسم على 5. دونك 1500 1800 1900 2000 1900 2100 سي صا ولا ياك ما غلط؟ لا ياك غلط. يمكن 2400 ياك 1500 1800 1800 plus 2200 2400. 2400 divisé par 5 ça donne combien? 400 480 c'est ça.